كنا بكري عندي قلت لك ثلاثة اخوات نخدموا برواح، وامي يرحمها بابا، تلموا أربعة خمسة من الناس نخدم. بعد كي مشوا اخواتي وكل ولينا نعملوا خدامة. بكري نزرعوا البطيخ، نزرعوا الطماطم، مش النوع هذا شتلة جتنا من ايطاليا. بكري تونسية اصل، متشابهين. طماطم نزرعوا الفاقوس، القراع، نزرعوا البطيخ، وعندنا البطيخ زاد ما عندناش نشوفوه حتى في الاسواق، ما عندناش بطيخ. مش تو البطيخ تعرف يعملوا له produit، حتى كي يطيب يابس. البارح ناكل الكعبة تبننتها ولا نجم ناكلها تقول لي قرع. نعمه ما عادش اللي هي شتل اللي يجيبوا فيها مش لك الكل. كان عندنا بكري شتل، هذه هني هذه اللي تشوفيها وقتها عند الرومي شتل، بالله العظيم خاطر معاك ولا تحب اللي تمشي تجري 50 متر في وسطها نعطيك اللي تحبي تشري اللي تحب. توا هات اللي يجي. مستقبل في تونس ماشي للخسران والله من جد، مش معناها لا نعبر ولا لا اللي باش تمشي دون هذه مش تمشي للسفر. وتنحت عليها تونس الفلاحة وفاء اغسل يديك بصابون واخرج. تلوش بيها مش سلم. عندي ناس توا نعرفهم مليح سلم، مسميها ام البلدان تونس باش بالانتاج نتاعها والباهيه وماليها باهيه. تو صفر على اليسار.